التصميم الهندسي ديالها، واش عندها اربعة ديال les poteaux، واش عندها سته، واش ثمانيه، واش des poteaux en précontraint، يعني c'est-à-dire c'est une panoplie. هنا كيكون كيحددهم لك المهندس المدني في التصميم ديال الخرسانه، avec bien sûr des détails d'exécution en bonne et due forme، détails ديال les semelles، détails ديال كل حاجه. فهنا في هذه النقطة هذه بالضبط، ضروري مور ما تحفر انت les semelles ديالك، كتحفر لهم البايص ديالهم و les longrines. Les longrines هما اللي كيجمعوا les semelles، بحال كاين بحال une sorte de connexion كتكون ما بين كل semelle و semelle. ضروري كتمشي بحال واحد la poutre كتعاون في انهم يشدوا بعضياتهم. Bien sûr، كتعاون بطبيعة الحال، surtout فاش كيكون عندك un terrain qui n'est pas vraiment très stable، c'est un point très important. تعلمت معاك بعض الكلمات. كنرد ملي كنكون غادا كنقول هذوك راه بانين مزيان، هذوك راه واقيلا عندهم شي حاجه. فعلا. هادو من النقاط اللي مهمه. هو كهذاك ال laboratoire كيجي كي réceptionner معاك les fonds de fouille، donc باش ي réceptionner معاك les fonds de fouille خصو يعرف شنو عندك في هذاك الساس اللي صافي حفرتيه ووجدتيه، واش effectivement داك la composition ديال le sol اللي عطاك هي اللي اكتشفتي انت مور ما compatible مع داك الشيء، باش كيقول لك OK وهادشي كامل. Bien sûr، وهنا كنتكلم على واحد النقطة مهمة استاذه، وانا نقول لك واحد القضيه، هنا غادي ندير واحد الوقفة محوريه.